السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ يا رب تكونوا كويسين. في البداية نصلي على الحبيب بس السلام. هبتدي الشغل معاكم النهارده من مزاد الحاج عوض. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أول مرة بتشوف قناة فيديو استفيد مع أم بودي بيشرفني اشتراك حضرتك وتفعيل الجرس وصلك كل ما هو جديد. هنتابع مع بعض شغل المعدية النهارده. عشان تتواصلوا معايا بسهولة هتلاقوا أرقام التليفونات موجودة عندكم في أول الفيديو. ايه اسمه؟ موسى سافوليا غوتشون 85 150 جنيه 150 140 ردوا عليه يا حاج، ما تجلش عن كده يا حاج. 140 بلد يا حاج، ارخص من المجمد يا حاج. خيار يا حاج، فاضل له يومين في البحر يبقى جد الجامبو. 140 هنعمله ايه تاني؟ 130 130 فاضل ايه؟ 130 عملة صعبة ما فيش منها في مصر. كاليماري رمالي 100 كاليماري بلدي 100 100 موسى سافوليا غوتشون دي اسمها. بشيرها زي ما انتم شايفين وابتدت تزيد معانا اهو. عبوا بقى 80 نقدية. يعني ايه؟ يعني مش تاكل وبيدفع الفلوس دلوقتي. ايه اللي بيتاخد من الطوالي دي يا ام بودي؟ دي اكرامية العمال بتوع المزاد. مش عايزين حد ياخد حاجة من الطاولة. بتدفع زيادة 5 جنيه 10 جنيه 20 جنيه على حسب نوع الطاولة. 300 300 ازاز جامبو. 300 جامبو كبير 300 250 نزلها 250. نزل ب 50 جنيه مرة واحدة. مسك في الاثنين 550. 550 الاثنين 550 الاثنين 550 530 فاضل 530 ملهاش نصيب معلش. وانا بنبيع ما حدش بيرد عليا 250 واحدة 500 الاثنين 500 الاثنين 500 510 510 عشان تبقى حرام. عشان لا التاجر يتظلم ولا البياع او المشتري يتظلم. الاثنين 510 510 510 انا عايز واحد عشان 510 مياس. حد عايز مياس؟ 150 جنيه 150 جنيه 150 جنيه 140 قول كام؟ قول 120 120 120 125 ايه؟ 70 ابعتي لي اي حاجه على الواتس دلوقتي وهبعت لك الطريقه اول ما اروح البيت على اساس ما تعرفيش تعملي. 65 هبعت لك فيديو. 65 70 طب لما تروحي ابعت لك عشان مش هتعرفي اقول لك تعملي ازاي. 75 ماشي لما تروحي بالسلامه ان شاء الله. بيتك الاساسي ابعتي لي هبعت لك. 75 طب كلميني الساعه 10 عشان اوصل المسافه اقول لك تعملي ازاي. ماشي؟ اه 500 قول اللي جاي رسمي بص انت مش انا مش لازم 500 ايه 500 250 واحده 250 واحده خمسه كويسه كده انا في في 250 250 الواحده. امسك واحدة واحدة يا حاج. 480 احلى كلام. 480
بفكركم باللايك بتاعي وانتوا قاعدين بتتفرجوا معانا كده على الفيديوهات. انزلوا شيكوا على اللايك كده. متوسط وزن الطاوله دي يا ام بوجي من كيلو ل 3 كيلو. من كيلو بنعيد ونزيد ل 3 كيلو. احمر كبير 70 جنيه. تكرة 70 جنيه. 70 65 150 جنيه. تكرة كبيرة 120 120 جنيه برضه. 120 برضه. 3 على بعض هم يلا بيع. 150 3. 3 طوالي 150. 150 3. عايز حاجه 150 3. عايز واحده ب 50. 150 3. يعني اللي عايز واحدة ب50 ياخدها. 50 واحد 50 واحد 50 واحد 50 واحد 50 50 اه ده حاجة 50 50 160 صراحة 90 جنيه 90 90 جنيه 90 يلا حاج اه ده حاجة عوض. 60 جنيه 55 سامع يلا حاج 20 خدها بس 20 15 تشكيلة حلوة يا محمود 15 بلاش هي 10 محمود حبيب 10 جنيه. خلاص استنى جيب لنا هاتوا من الاخت دي كمل الغد 300 جنيه ازاز كبير 300. لا لا واحد 300 300 حد عايز اساس 280 280 سبيط 150 جنيه 150 جنيه 150 جنيه 150 جنيه 150 عايز تبين 150 50 جنيه 50 جنيه كوري 50 45 45 45 45 كابوريا 40 40 40 حتى شغال على حاجه يا جماعه انا عايز 40 في مرمار جاي اهو 35 بس 40 60 50 انت بتطلع له بيتعارك معاك اصلا 170 جنيه اكتب له عن اسمر هات منه بخبط بوري سوري بوري صغير. بوري بحر صغير. ولا حاجه مش حاجه ده صغير. 110 بس بعت اهو كبير وسط وسط. الحمد لله تكون راحه يا رب تكون راحه مش عايز شوي مية وخمسين 150 جنيه صبرك 20 150 جنيه صبرك 20 محمد محمود 150 جنيه طبارة 120 حكايتيه واحده لا زي اخواتي انا 110 حكايتيه يا عم 110 يا عم حلوة 110 يا مسهل الحال يا رب. يا رب 120 دي اكتر دي 120 120 اكتر اكتر 120 اكتر ها 110 110 110 110 لا مش هتطلع حاجه اعمل 110 ابو كمال 110 ابو كريم ابو كريم انت لا حاجه
ما خدش حاجه. 55. ازيك علاء والله، ازيك علاء؟ لا 55 علاء. 55. خلاص يا علاء 55. على 55. يلا يلا يا حاج. علاء جاي. يلا يا حاج يلا. حاجه وقت ولا ايه؟ 40. 40 جنيه. 40 كابوريا. 40 جنيه كابوريا. 40 كابوريا. 40 كابوريا. 40 كابوريا. ودخلت 30. كنت معاكم النهارده من مزاد الحاج عوض. بتمنى ان يكون الفيديو عجبكم. اهم حاجه ما تنسوناش في اللايك والكومنتات، ونقول لكم في اخر الفيديو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.